كده ليه؟ مش عارف. محتاس كده اقول لي في ايه؟ اصل انا كنت بدور على حاجه كده. الكلمه دي معناها ايه؟ هو اصلا اصلها ايه؟ حالا تسمع وهتفهم هنا اصل الكلمه دي ايه. اصل الكلمه بالزاف. انت باغية واحد يكون دمه بارد ساكت ديما جامد غلطي ما يدويش تلعبي عليه العشرة ما يعاودش الهضرة يكون راجل مرة لا بالسفع لا درويش. طبعا ده كان جزء من أغنية لسعد المجر، لكن يا ترى ايه أصل ومعنى كلمة بالزاف؟ بصوا بقى، بالزاف كلمة دارجة ومشهورة في اللهجة العامية في الجزائر والمغرب، ومعناها الشيء الكتير. يعني مثلا زي ما بنقول أنا معايا فلوس بالزاف، يعني معايا فلوس كتير. وبتقول المصادر اللغوية إنها رجع للكلمة العربية الجزاف، ومعناها البيع أو الشراء بالجملة وبدون وزن، يعني كده بالبركة زي ما بنقول في مصر. لكن المفاجأة إن كلمة الجزاف ما طلعتش كلمة عربية خالصة، لكنها جاية من الكلمة الفارسية كوزاف اللي معناها الشيء الغالي. ياه، ده الواحد تعب بالزاف النهاردة، ولسه ورانا شغل بالزاف بالزاف بالزاف.